Coucou mes amis, aujourd'hui je me trouve dans un musée pas comme les autres, le musée de l'illusion, qui se trouve dans le premier arrondissement de Paris. C'est un musée fascinant. Les rendez-vous que ça soit c'est juste magnifique. فوالا عرفتي دابا مثلا انا كنت تما وبغيت باش نصور شي واحد كاين تما ولا شي واحد بغيت انا نصورو كندير لك هاد لاباراي هادي اللي خصك ما تفوتهاش باش تاخذ مزيان العبار وكتصور وكيجي داكشي هو هذاك اون بليس عطاك موديل اللي هو كاين هنايا كيفاش كتطلع لا فوتو كطلع هكا تبينكم كيبين غير راس بحال هكا كتخشى من لوط كوتي venez je vais vous montrer كتدخل من هنا كتدخل وكتخرج لي ابخي كتصور انا غادي ندخل باش نوريك خليكم معايا ياهو je suis là شفتي شحال زوينه كيما السيتوه الكويزينه on dirait un nom. Là, je vais sortir, on va aller dans un autre endroit. Et là, c'est parti. C'est un musée fascinant اللي غادي نجيكم دابا باش نكتشفوا بجوج كامل الجميع واش انا غادي يعجبكم. يلا معايا. هنا كاينين دي سال ولا دي شامبر بلوتو كل وحده كتختلف على الاخرى. غادي نجيو نشوفوا هذه هنايا. Si là je crois qu'on a pris la première vidéo. هنا كتبان الناس صغير نو هنا بلوتو كتبان كبير وانت غادي هكا كتصغر en fait nous on a l'impression بلي حنا كنصغروا هي لا شامبر من هنايا صغيره وهنا هذا كتكبر شفتي داكشي باش حنا كنبان كبارين ولا كنبان صغارين en même temps داير لك واحد لا كاميرا là-bas. Tu peux te regarder et à l'extérieur, il y a quelqu'un qui prend les vidéos. Oh, comme ça, voilà. Voilà. Et là, je me chauffe à notre endroit. Allez, comme là. Là, je نشوفوا هنايا شوف حتى بالنسبه للناس franchement اللي حاملين ولا اللي كبار ولا اللي des handicapés qui ne peuvent pas monter dans les escaliers راهم داروا لهم un ascenseur. هنا ندير لكم بزاف د الحوايج اللي كيدوك المجسمات وداكشي هادشي داخل فيه الفيزيك لا سيونس بزاف د الحوايج franchement انا je trouve pour les enfants mais pour nous c'est très important. هاد لا شامبر اللي هي franchement انا دوختني ادخسه وغير كتدخل هكا مزوينه وحده وهنا كيدير لك مجسمات بحال هكا اون بوا كتلعب بهم كتقادهم كل مره شنو غيخرج لك العجب لك بحال اللي غيخرج لك شوف باش ما نخربقش ونخربقوا معايا ما كبرناش حنا المغاربه بهادشي واش ريغال مي هنا il vous explique c'est des pyramide de 5 pièces ناري tellement تما الضغط ما بقيتش ما عارفه وهنايا لا فامو شامبر سي سا كتوقف هنا ياك كتوقف هنا وهنايا غنوريكم هاد الجهه ديري لي كوم سي الون كيبان لك كلشي الونفير كتبان بحال هكا هنا نورمالمون سي لو سول هو سي لو بلافون وفاش كتجي لهنا كيبان لك كلشي مقلوب بحال انت دابا كاين هنايا في السماء وهنايا هي لا وي بحال انت في السماء وهنا الارض وهنايا حاطين هاد لاشي زعما كاينه زعما سي لو سول مي بون فرونشمون تري انتريسون وهنا هنا كيعطيكم ان موديل كيسكو سا دون اكزاكتومون ما ديرش عليا راه كنضحك فاش كنهضر بحال هكا et après on va aller هاد لو جو هذا سميتو ان جو دو كاستيت اللي فيه دي بيس اون بوا اللي كتخربقهم وكتلعب بهم داكشي وبالتالي كتركبهم وكتخرج لك
واحد الريزولتا اللي انت بغيتيها. المهم اون توكا ما غاديش با مكاسي لا تيت افيك سا، داكشي علاش سولنا كاس تيت وانا في دغيا جو مونيرف فيت. الوغ هما اشاك جو حاطين لك دي اكسبليكاسيون جو دي اكسبليكاسيون معليش ما تديفش عليا. نسيت ما وريت لكم هنايا فاش كتدخل هاد لا شامبر اللي وريت لكم كتعطيكم هاد ليفي هذا، هو كيبان كبير لي سامبلي سي لي بوتي مي سي با لو كا. ما تديوش عليا لا. غنمشيو لهنايا. هنا سي اون شاز كون tu t'assois là-dedans كتبان trop petit comme ça mais هو t'as l'impression بلي انت شي واحد صغير. attends je vais leur montrer. دابا انا هنايا فاش كنجلس كوكو مي زامي، سمحوا لي فريمون في هاد القطعه هادي فاش انا جيت نجلس ان فيت بغي الميكرو ديالي حبس ليا مي دو توت فاسون سي با غراف. انا جو فيو اكسبليكي كومون اشنو زعما كاين هذيك البلاصه. داكشي هو ديك البلاصه اللي انا جالسه فيها سي با اون فري شيز سي اون بلانش اللي هما حاطينها بارتير باش او ديريير جوست ديريير كاين واحد لا اون بلاص كي بريسيز pour la personne qui veut prendre la photo. فاش كيوقف عليها كتبان له كيحدد له البلاصه بالضبط ديال هذيك لا شيز وكتبان لا شيز كبيره ولا بيرسون il est tout petit quand elle s'assoit sur la chaise. هو سي با ماشي بصح سي كو دو ليلوزيون ولا بيرسون كاين دوطخ ستيكرز لا فاش وجي مي بيي هادوك لي ستيكرز لا بيرسون اللي كيوقف تما كيتبان لا طاي ديالو نورمال ما كيبانش طويل. اي ها فوالا جو في فو مونطري سي سا اكزاكتومون elle donne ça. كيف هذيك البنت اللي جالسه هي ماشي صغيره هي غير لا سميتو اللي دايره هكاك ليلوزيون اللي دايره بحال هكاك ليلوزيون هي الوهم وداك اللي واقف حداها راه نورمال عادي. اي ابري تما كيديروا كيشرحوا لكم كاع لي زيكسبليكاسيون كلشي داكشي راه كاين في داك لا سميتو. و جوست ا كوتي كاين داك لي بورتري كرو ديال اينشتاين و صافي هو ما كيبانوش حيت كانت لا لوميير وداكشي مع لا كاميرا ما نقدرش نشوفو مزيان مي اي سون فريمون جولي داكشي اللي تي بيان في وكيف ما ديما هنا كاين اللي كيشرحوا لكم سي تو. ودابا غادي نمشيو دون زان اوتر اندروا ديفيرون. دابا مي زامي انا كاينه في هاد البلاصه هادي دوفون هاد لا تابل روند اللي هي في الحقيقه ماشي تابل روند هي ان بتي تابل اون تريانغل معها دو ميروار اون فاس هما اللي كيعطيو هاد ليفي هذا ديال انها تابل دايره بحال هكا وهي راه ماشي دايره وانا كنبان اون بلوزيور. ومن بعد غادي ندور وحاطين لنا حتى دي جو كارت باش الا لحتيهم هكا زعما في السما وخديتي فوتو كتبان لك واحد لي في اللي هو ناتوريل اللي هو ديفيرون بادون. ماشي كيف لا فيديو انا غير بقاو متبعين حتى لا فان. انا جو فو راجوتي دي فوتو اللي غادي يوري لكم مزيان احسن من لا فيديو. ودابا حتى في الجهه الاخرى غيوري لكم كيف ديما داك لو موديل اللي كيحطو تمايا بحال هذا السيد هذا هو راه غير واحد ومعاه دون بليزيور حيت هذاك داك لو دوبل ديال لي ميروار مع سميتو كيعطيو هاد لي في وصافي. ومن بعد فاش كنزيدو فاش غادي تزيد فلات عاوتاني غادي يبينوا لينا يحطوا لنا واحد الستيكرز كيف ديما هما ديما الا بغيتي تاخذ واحد لا فوتو اللي هي مزيانه وكيف ما هذيك اللي ملصقه لك تمايا كتخصك ضروري توقف تحافظ على لي نورم وتبقى واقف على لي ستيكرز ما ديباسيهمش سينو باش الا بغيتي تعطيك فريمون داك ليفي سينو راه ça sera nul. On continue la visite mes amis. Là, il y a un autre casse-tête qui contient 5 points verts et 5 points jaunes et comme d'hab كيحط لكم ديما دي اكسبليكاسيون كلشي داكشي اون ديتاي وكاين داك لو بوين كيخصو ديما يكون فيد واخا تلعبوا بلي كولور داكشي. المهم ما عرفتش انا بالضبط باش ما بقاش نخربق عليكم ما بقيتش عاقله اكزاكتومون اشنو اللي كان فيه. المهم راه كنتو كتلقاو مشروح. شنو واحد اخر دابا غادي نمشيو عرفتي فرانشمون سي با فاسيل فاش كتكون كتهضر سبونطانيمون كيمشي لك كلشي وما كتبقاش عاقل فاش كتجي تدير عاوتاني صعيب. دابا غادي ننزلوا لتحت باش عاوتاني نشوفوا نوتر اندروا que je trouve un peu bizarre ما فهمتلوش مزيان. المهم كتطل تما وكيبان لك راسكم بلوزيغ فوا ما عرفتش داكشي. المهم
ما فهمتوش ما عرفتش نزيد نخربق حاجه واجبه معايا غادي نمشيو عاوتاني نشوف واحد البلاصه اللي هي زوينه غادي شفنا ميم المهم تلاقينا خربقاتني في راسي ما خلاتنيش ديجا انا عندي ديال لوطخ كنتلف دوفون لا كاميرا. هنا غادي نمشيو عاوتاني لواحد البلاصه اخرى فيها بزاف ديال لي لوميير 3 لوميير كي سون ديفيرون فاش كتجي كتعطيك راسك اون 3 ديفيرونت كولور زوينه فرانشمون زوينه. ولكن ما قدرتش نشوف فيها باسكو ماتني في عيني وانا ما كنقدرش علاش عندي مشكل ديال العينين وصافي. ها هو راه حاطه لكم الموديل تما ياك ها كيفاش كتكون فاش كتكون اون فاس كتبان بحال هكذا ياك وصافي. مي فرانشمون هذيك لا لوميير قاصحه بزاف ما تقدرش تحل عينيك سي انسيبورطابل. ودابا غادي نمشي لواحد البلاصه اللي واعره مي فريمون مي تو سي كون طوني على الانتيريور تو تي باسكول ما تقدرش وكتجيك لا فيرتيج واحد لا فيرتيج وكتحس براسك داكشي كيدور لك هكا وانت غادي والراس كيدور وانت غادي. هي صعيبه سيرتو الناس اللي ما كيلعبوش بزاف دوك لي جو دانتراكسيون داكشي قاصحه بزاف. المهم يلا معايا غنديكم تكتشفوها. انا ما خلعتنيش غير كندير لامبرسيون كيما صراحه ما خلعتنيش نهائيا حيتاش مي لي زامي ديالي داخو صراحه جاتهم شويه قاصحه. بغيف هي مسليه وصافي هادشي اللي نقدر نقول لكم. تبعوا خليكم معايا سمحوا لي انا ما كنعرفش نهضر مازال ما ولفتش با انكور بخي لابيتود هذاك الشيء غادي يجي مع الوقت. المهم دابا غير قبلوا عليا حيت لي فيديو ديالي الاولانيين صعيب ميم المونتاج ولا دي فوا كياخذ ليا 12 ساعه باش نمونطي ان فيديو. دي فوا كيبقى عندي 3 جور 4 جور. هذه صاحبتي شاني اللي بغات تهبلني والله ما شفتهاش حيت عرفتني باقي كيكون في داك لو تراك وداك الشيء الفي سا اكسبري مي معليش كل حاجه عندها الشعب ديالها. فوالا دابا هنا كنخرجوا كاينين ندير لك واحد لي بورتري ولا ما عرفتش شنو هما هذوك دي كادر. شفتي هنايا هاتي سي لا مان ديسبوار واحد شيباني دايرين هكا بيدين ديال واحد راجل كبير زعما تاع السينيور تا لامبرسيون كو سي دي فري بحال خارجين بحال كيعطيهم ليك زعما باش تشدهم وداكشي. en tout cas c'est bien d'avoir l'espoir sinon ما يكونش ما نكونوش ما نوصلوش ما نقدرش نعيشوا بلا الامل. ودابا في هاد لا فوتو هادي تانية فيها واحد الميكروسكوب كي باغي ريال فاش تشوفوا تقولوا واش بصح نيت هو سان فري مي بون. Et la prochaine photo, c'est un petit scientifique qu'on a l'impression, avec l'illusion, on a l'impression qu'il sort de cadre. C'est un vieil homme, dès qu'on s'approche devant le cadre et l'appareil, il disparaît, on dirait un fantôme. D'abord, sur un igloo, on a l'impression qu'on est sur un puits. Quand on est fort maintenant, qui est comme avec l'effet miroir, qui est très profond. هو راه ما غرقش بزاف هو غير غير داك الانعكاس ديال المرآة هو اللي كيعطيه هكذا ياك. وبالنسبه لهذوك الناس اللي عندهم سميتو مساكنين هما سنسيبل ولا داكشي وكيدوخوا دغيا راه سافو با لو كو راه مشاو فيها مساكن لا طلعوا من الاحسن نصيحتي ليهم انه بلا ما يجربوش داكشي لانه ماشي شي حاجه اللي صعيبه بزاف وماشي سهله او ميم طون بالنسبه ليهم. نقول لهم تكيسوا على قلبكم وعلى رواحكم. في لافان لا فيديو البنات غادي نحط لكم كاع لي فوتو اللي درت باسكو سا ريان افوار افيك لي فيديو كيبينوا مزيان الحوايج وهذا بحال مثلا هنايا كيبان لك في لا فيديو سي واحد المجسم حاطينو اللي كي ني با اتاشي سي ليلوزيون كوم داب. هي بخير غادي نحط لك دي فوتو اللي غادي يعطيكم صوره تقريبي لي زوندروا اللي شفتهم. Voilà mes amis, c'est la fin de cette vidéo. Je suis devant le musée. Si vous êtes de passage à Paris, que ce soit vous êtes entre amis ou entre amis, en couple, n'hésitez pas pour rendre visite à cet endroit. Et من بعد في تحت في les coordonnées غادي نخلي لكم l'adresse exacte اللي هو كيتواجد في البروميير arrondissement في باريس. وما تنساوش بليز ديروا لي سبسكرايب او لي لايك كوم سا باش تدعموني وباش نكبروا بزاف. شو زين